السلام عليكم. زي اي واحد عنده سيارة قررت ان انا اغير نوع الزيت اللي بستخدمه او تحديدا تصنيف الزيت، وبالصدفة كانت معايا الكاميرا الحراري دي وقررت ان انا استخدمها اثناء التغيير. وهنا فهمت ليه بعض الناس لما بتغير نوع الزيت بيحصل معاهم مشاكل، والبعض الاخر الموضوع بيكون ايجابي جدا. خليني اوري لك اللي انا اكتشفته بالكاميرا الحراري دي اثناء التغيير. دي سيارتي وانا دايما بستخدم لها افضل زيت، واللي فيها دلوقتي زيت لزوجة 5W30 تصنيف SP، والزيت اللي فيها ملحقش يستهلك. شغلت السيارة وهستنى لحد ما تسخن والمراوح تشتغل واقيس درجة حرارة المحرك بكاميرا حرارية. المراوح اشتغلت، يعني المحرك سخن واصبح في درجة التشغيل القياسية. هجيب الكاميرا الحرارية علشان اشوف المحرك مسجل درجة حرارة كام، وهستنى لحد ما القراية تستقر. هلاقي المحرك مسجل درجة حرارة 90، وعلبة البيئة اعلى درجة حرارة سجلتها 175. هنزل اسفل السيارة علشان انزل الزيت اللي فيها، وزي ما هو واضح الزيت نازل بلون عسلي ومش محروق، او زي ما بنقول بالبلدي الزيت اللي فيها لسه بخيره وما جاش معاه التغيير. وهركب فلتر جديد واقفل الطبة، وهستخدم الزيت ده واسمه فوسر لزوجة 5W30 برومول. وتكنولوجيا السمارت بروتكت فكرتها قايمة على تقليل فقدان الطاقة الناتج عن الاحتكاك، والحفاظ على لزوجة وحرارة الزيت ثابتة لفترات تشغيل طويلة. الجرين كور معناها ان الزيت صديق للبيئة، او بمعنى ابسط بيحافظ على علبة البيئة في السيارة. والملوبيدين معناها ان الزيت بيحتوي على عنصر الملوبيدينيوم اللي بيوفر في استهلاك البنزين عن طريق تقليل الاحتكاك داخل المحرك. لما لف العبوة من الظهر هتلاقي التصنيف بتاعها API SQ، وده اعلى تصنيف نزل لزيوت السيارات. الزيت صناعة الماني زي ما هو واضح، وهسيب لك الرابط بتاعه تحت الفيديو لو حبيت تقرا عنه معلومات اكتر او تعرف بيتباع فين. وهو متوفر منه عبوات 5 لتر و4 لتر و1 لتر. وهشغل السيارة. وهستنى لحد ما تسخن والمراوح تشتغل. المراوح اشتغلت. تعال نقيس درجة حرارة المحرك، وهستنى لحد ما القراية تستقر. هنلاقي أعلى قراية اتسجلت هي 63 درجة مئوية بدل ما كانت 90. وعلبة البيئة أعلى درجة سجلتها هي 142 درجة بدل ما كانت مسجلة 175. وده معناه إن الزيت ده فعلا بيعمل فرق حقيقي في السيارة، مش كلام مكتوب على العلبة وخلاص. بالإضافة لأن شركة فوسر الألمانية على موقعها عاملين خدمة مجانية، وهي إنك لو كتبت نوع سيارتك هتلاقيهم عاملين لك اكتر من نوع زيت واكتر من لزوجة مختلفة على حسب نوع المحرك وعلى حسب عدد الكيلومترات المقطوعة. لايك وشير للفيديو لانه اكيد هينفع غيرك، ونكمل مع بعض الفيديو اللي جاي باذن الله.